Petit extrait تاع الشاب عامر صاحبي avec مانيني. شكرا. هي كاع l'équipage اللي حضروا معنا. ان شاء الله يعجبكم. إن شاء الله دكان يعجبكم. الجدعنة مش باين.